والله يا جماعة، فليك مستعد يقلب برشلونة رأساً على عقب. لا تتخيلون شنو اللي بيصير قبل مباراة السوبر الإسباني. انتظروا، الموضوع ما هو عادي أبداً. خلونا نبدأ بالقصة من أولها يا شباب. المدرب الألماني هانز فليك قاعد يخطط لتغييرات جذرية في تشكيلة البارسا. والمباراة اليوم مساء ضد أتلتيك بلباو في نصف نهائي كأس السوبر الإسباني. يعني الموضوع مو تجربة عادية، هذه مباراة حياة أو موت. الخطة السرية لفليك. طيب، شنو التغييرات بالضبط؟ فليك يفكر بجد أنه يرجع إيريك غارسيا لقلب الدفاع جنب باو كوبارسي. ليش؟ لأن بلباو معروفين بالضغط الشرس، والبارسا يحتاج دفاع يقدر يطلع بالكرة تحت الضغط. بس انتظروا، هذا يعني شي صادم. جيرارد مارتن اللي كان يلعب حلو في المباريات الأخيرة ممكن يطلع من التشكيلة الأساسية. يعني حتى لو أداءك ممتاز، فليك عنده حساباته التكتيكية اللي ما تشوف الأسماء الكبيرة. والحين جاكم الجزء الأحلى. إيريك غارسيا لما يرجع للدفاع، هذا يفتح الباب قدام عودة الثنائي الأسطوري. منهم فرانكي دي يونغ وبيدري في خط الوسط. بيدري تعافى من الإصابة ورجع، والله خبر يفرح القلب. بس يا جماعة، فليك عنده صداع في الهجوم. لامين يامال ممكن يغيب، والبديل الأقرب له روني بارجي على الجناح الأيمن. وفي خط الوسط الهجومي، فيرمين لوبيز هو المرشح بقوة. ليش؟ لأن فليك امتدحه بشكل خاص بعد مباراة إسبانيول، وقال إن كثافته وديناميكيته كانت حاسمة. والقرار الأخضر؟ فليك لسه مايل إنه يحط فيران توريس مهاجم أساسي، وليفاندوفسكي، نعم إلفاندوفسكي نفسه، ممكن يقعد على الدكة حتى بعد هدفه الحاسم في ديربي كورنيلا. يعني فليك يقولكم التكتيك أهم من الأسماء الثقيلة. لا تروحون يا جماعة، برشلونة اليوم على موعد مع مباراة نارية. التشكيلة الجديدة، الرهانات التكتيكية الجريئة، والضغط الشديد من بلباو. هل خطة فليك بتنجح ولا بتنقلب عليه؟ ما تنسون تشتركون بالقناة وتفعلون الجرس، لأن بكرة عندنا أخبار أسخن وأقوى. والله ما بتصدقون شنو اللي جاي. يلا باي، ونشوفكم بكرة مع أخبار جديدة تفجر الدنيا.